الله سبحانه من كرمه وجوده يستر ويغفر ويعفو ويصفح. تأملوا قول ربي عز وجل: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث أن من أذنب ثم اعترف بذنبه وقال: يا رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، قال الله: علم عبدي أن له ربا يأخذ بالذنب ويغفر الذنب، قد غفرت لعبدي. ثم يعود العبد مرة أخرى ثم يقول الله نفس المقالة بالثالثة، يقول الله: قد غفرت لعبدي فليفعل عبدي ما شاء. قال أهل العلم: ما دامت هذه عادته كلما أذنب عاد سريعا تائبا نادما مستغفرا. أخيرا قيل للحسن البصري: ألا يستحي أحدنا من ربه يستغفر من ذنوبه ثم يعود، ثم يستغفر ثم يعود؟ قال: ود الشيطان لو ظفر منكم بهذه، فلا تملوا من الاستغفار.